Ayun nga dyan. Kasi, وإن لكم بجرده तो पूरा जरिया यहाँ से وإن لكم بالأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون دهنا وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه المجنون وما هو إلا ذكر للعالمين لأن تدبر أسد ده أسد يكون قسمين ठीक يا دوت بين دهنا أذكر أيها البقرة تعدم من عجلك وأطيع صاحبك وذللناها لهم منها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون اليوم البين جوا يوم بيشنا رأيتي من